هالعالم اللي فتنا له شبكة عنكبوت، وإذا مالك دارس كل 100 خطوة لقدام بتعلى. هلا بلشنا. طلعناكم من الحبس، عملنا لكم هويات وباسبورات وأصلية. بدي الوراق. لك حسسها لولا مرة انك مهتم فيها وببنتها، مالي مضطر ارجع ادور على الورق مرة ثانية. كل اللي بعرفه انه هي الاوراق هي الضمانة الوحيدة لترجع لي بنتي. انا برجع لك بنتك وانتي بتوصليني لعند نورس. والله اللي عم تعمله معي ما بيعملوا اخ. بس احنا مش اخوات يا نسمة. تيسير يا قد الله. واذا كنت انا متورط مع حياة فانت كمان متورط معي. حاول يبعث لي رسالة صغيرة لأني سجنته. هذا الزلمة من فتى بن حرام، وأنا متأكد إنه هو ورا جريمتين اللي صار عندك بالسجن. اللي بيغدر عندي بصير حقه رصاصة.